السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات المهاجرين المقيمين بالولايات المتحدة والذين لديهم تساؤل عن لم شمل الأبناء إلى الولايات المتحدة. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. بالنسبة للتساؤل المهم الذي يطرح عن ألم شمل الأبناء إلى الولايات المتحدة الأمريكية، هل ممكن لنا ذلك؟ هنا نجيب بنعم، ممكن لكم القيام بإلم شمل أبنائكم إلى الولايات المتحدة، سواء أعمارهم فوق أو تحت من 21 سنة، متزوجين أو غير متزوجين. ولكن يجب أن نفرق ما بين الفئتين، المتزوجين والغير المتزوجين، وننظر إلى وضع إقامتنا، هل تتوفر فينا الشروط مكتملة؟ أي هل مثلا المهاجر بأمريكا لديه الجرين كارت، وهل مثلا تحصل على الجنسية الأمريكية؟ وكذلك لازم النظر إلى ما هي الفئة من الأبناء التي نقوم بلم شملها عن طريق الجرين كارت، وما هي الفئة من الأبناء التي ممكن أن نقوم بلم شملها عن طريق الجنسية الأمريكية. وكذلك ننظر إلى الشروط والمؤهلات والمتطلبات التي تأتي مع الجرين كارت ومع الجنسية الأمريكية، هذا لكي تكتمل أو يكتمل ملف التقديم على لم شمل الأبناء إلى أمريكا. ونؤكد لازم على المهاجر المقيم بالولايات المتحدة، هنا نؤكد على الأب أو الأم. في حالة أن الأب تتوفر فيه الشروط مكتملة، فممكن أنه يقدم لأبنائه أو بناته، ليس هناك من مشكل. في حالة أن الشروط تتوفر في الأم، فممكن كذلك نفس الشيء أن تقدم لأبنائها أو بناتها. ولازم أن يتوفروا على مسكن، يتوفروا على دخل سنوي، يشتغل مثلا الأب أو الأم، يقوم أو تقوم بأداء ضرائب إلى الحكومة الأمريكية، إلى غير ذلك من متطلبات التقديم على لم شمل الأبناء. في حالة توفر الشروط والمؤهلات مكتملة، فممكن أن يقوم الأب أو الأم بالتقديم للأبناء، سواء يقدموا لوحدهم لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة، أو ممكن أنهم يقوموا بتكليف محامي هجرة للاشتغال على الملف. هذا كله لكي يمر تقديم المعاملة بالولايات المتحدة الأمريكية للأبناء بخير وسلام. وعندما يعرف المهاجر أي الأب أو الأم المقيمين بأمريكا ما لهم وما عليهم، أي ما هو القانون الموضوع فيما يتعلق بلم شمل الأبناء فوق وتحت من 21 سنة، غير متزوجين، فيمكنه أن يقوم بلم شمل أبنائه ولو ليس لديه الجنسية الأمريكية، فقط يكتفي بلم شمل أبنائه عن طريق الجرين كارد، وهذا مخول له من طرف قانون الهجرة الأمريكي. وممكن له ذلك شرط أن نجد الأبناء غير متزوجين، ويفضل ويستحسن أن يظل الأبناء بدون زواج إلى اكتمال إجراءات لم شملهم، لأنهم في حالة تزوجوا في فترة التقديم فسوف يسقط التقديم أو المعاملة المقدمة لدى دوائر الهجرة بأمريكا. وبالنسبة للمدة التي ممكن يلم فيها يعني لم شمل الأبناء كمدة منتظرة، بالنسبة للأبناء تحت من 21 سنة غير متزوجين قد تصل إلى 3 سنوات، ممكن أقل، ممكن فوق بقليل. وبالنسبة للأبناء فوق من 21 سنة غير متزوجين، فالمدة قد تصل إلى 7 سنوات، وممكن أقل بقليل، ممكن تزيد بقليل. هذا كله مقترن بعدم زواج الأبناء، هذا مقترن للتأكيد عليه بعدم زواج الأبناء. وللتأكيد إذا توفرت الشروط في المهاجر فإن شاء الله الأمور هي بخير، وسوف يتحصل
الأبناء على الفيزا بدون عرقلة، لأنه هذه الأنواع من الفيزا لم شمل الأبناء سواء فوق أو تحت 21 سنة غير متزوجون، تمنح لهم الفيزا بشكل كبير على مستوى العالم. وهذا إن وجد بأنه المهاجر سواء الأب أو الأم مقيمون إقامة محترمة بالولايات المتحدة بالجرين كارد، ولديه المطلوب أو المتطلبات والشروط للتقديم على لم شمل أبنائه، فهنا في هذه الحالة يستبشر خيرا لحصول أبنائه على فيزا لم شمل الأبناء عن طريق الجرين كارد. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. بعدما وضحنا لكم شروط التقديم على لم شمل الأبناء عن طريق الوالدين بالولايات المتحدة أو بالطبع بالجرين كارد، ننتقل إلى المهاجر الذي هو قد تحصل على الجنسية الأمريكية. إذا أراد المهاجر سواء الأب أو الأم التقديم للأبناء فممكن لهم ذلك، وممكن أن يقدم المعاملة لدى دوائر الهجرة بأمريكا. ونؤكد سواء الأبناء فوق أو تحت 21 سنة متزوجين أو غير متزوجين، هذا لا يمنع من أن يقوم بالتقديم مثلا الوالد أو الأم لوحده، أو يقوم للتقديم عن طريق محامي هجرة. وبالطبع الفارق هو واضح بين المهاجر الذي يقوم بلم شمل أبنائه عن طريق الجرين كارد، وكذلك بين المهاجر الذي هو لديه الجنسية الأمريكية. وللتأكيد في حالة المهاجر الذي لديه الجنسية أراد التقديم لأبنائه فيجب أن نجده يتوفر على مؤهلات وشروط مهمة تأتي مع الجنسية الأمريكية إذا أراد لم شمل أبنائه، من ضمنها دخل سنوي، حساب بنكي، يتوفر على مسكن، يتوفر على عمل، أداء ضرائب إلى الحكومة الأمريكية إلى غير ذلك. في حالة أنه مكتمل المؤهلات والشروط فممكن التقديم آنذاك بالولايات المتحدة الأمريكية بالطبع لمعاملة لأبنائه، والمدة التي سوف يستغرقها الملف المقدم للم شمل الأبناء عن طريق الجنسية الأمريكية. هنا نؤكد بأنه الفارق هو موجود في المدة المنتظرة بين الأبناء الذين أعمارهم سواء فوق أو تحت 21 سنة متزوجين والغير المتزوجين. هنا نؤكد الفارق في المدة المنتظرة هو موجود ما بين الأبناء الذين أعمارهم تفوق أو تحت 21 سنة متزوجين، وبين الأبناء الذين هم أعمارهم كذلك فوق أو تحت 21 سنة غير متزوجين. مثلا بالنسبة للأبناء الذين أعمارهم تحت 21 سنة فالمدة هي أقصر من مدة المقدمين عن طريق الجرين كارد. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذا قدمنا للأبناء أعمارهم تحت 21 سنة على لم شملهم فالمدة هي أقصر من المهاجر الذي قدم لأبنائه عن طريق الجرين كارد. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. أما بالنسبة للأبناء الذين أعمارهم فوق 21 سنة متزوجين، فإذا أردنا أن نقوم بلم شملهم عن طريق الجنسية الأمريكية فالمدة قد تصل إلى 12 سنة، ممكن أقل بقليل، ممكن أنها تزيد. أما بالنسبة للأبناء الذين أعمارهم فوق 21 سنة غير متزوجين فالمدة هي أقصر عن طريق الجنسية الأمريكية. لهذا ننصح كل مهاجر يريد التقديم على لم شمل الأبناء أن ينظر إلى القانون الموضوع في كل فئة من فئات لم شمل الأبناء إلى أمريكا، سواء بالجرين كارد أو الجنسية الأمريكية، هذا لكي لا تخلطوا الأوراق ولكي تقدموا لأبنائكم على بينة من أمركم في كل الأحوال، وكذلك لكي تتم إن شاء الله الأمور بخير وسلام. وهنا نؤكد وننصح في حالة أنت أب أو أم مقيمون بالولايات المتحدة سواء جرين كارد أو جنسية أمريكية وتعرف كيفية التقديم فهذا يعود لكم. أما في حالة لا تعرف كيفية التقديم
على معاملة لم شمل أبنائكم، فننصح في هذه الحالة بتكليف محامي هجرة لكي يقدم لكم على معاملة للم شمل أبنائكم في أحسن الظروف، ولكي لا تقعوا في العرقلة والأخطاء التي ممكن أنها تشكل مشكل وعائقا في مسار نظام الملف لدى دوائر الهجرة. وبالطبع هذا للنصيحة وللتأكيد، ولكم واسع النظر في كيفية العمل على تقديم معاملة لم شمل أبنائكم إلى الولايات المتحدة، سواء لديكم جرين كارد أو لديكم الجنسية الأمريكية. هناك تساؤل مهم يطرح: أين نقدم معاملة لم شمل الأبناء؟ هنا بالجواب الواضح: نقدم معاملة لم شمل الأبناء بالولايات المتحدة الأمريكية. هناك مرحلتان مهمتان. المرحلة الأولى نسميها بمركز الهجرة والمواطنة USS، نقدم له الطلب في أول وهلة وننتظر الموافقة المبدئية بالطبع. وهنا عندما سوف نتوصل بالموافقة تأتي المرحلة الثانية، أي أن الطلب يرسل إلى National Visa Center. هذه المرحلة بالطبع هي مهمة، تعتبر يعني فيها إجراءات مهمة للتأكيد من كل الأوراق التي تتعلق والتي سوف تطلب من المهاجر المقيم بالولايات المتحدة، وفيها تؤدى واجبات مهمة تتعلق برسوم التأشيرة والملف. وعندما إن شاء الله تتم الإجراءات بخير وسلام ويصفى ويعالج الملف في المرحلة الثانية، تأتي مرحلة فاصلة وحاسمة، وهي إرسال الملف من National Visa Center إلى المرحلة الثالثة. وهذه المرحلة تعتبر هي المهمة وهي الفاصلة التي سوف يتوصل فيها أبناءكم برسالة الموعد والمقابلة لإتمام الإجراءات والتحصل على الفيزا. بالنسبة للمرحلة الثالثة نعتبرها مهمة وحاسمة للحصول على فيزا لم شمل من طرف الوالدين بأمريكا، ونسبة الحصول على فيزا لم شمل الأبناء هي 100% في حالة أنه الملف المقدم بأمريكا مكتمل، وكذلك المهاجر المقدم لأبنائه تتوفر فيه الشروط والمؤهلات مكتملة. في هذه الحالة الأمور هي بخير، والفيزا ممكن الحصول عليها بسلام. متى ممكن أننا سوف لن نحصل على فيزا لم شمل الأبناء؟ في حالة أنه هناك مشكل بالولايات المتحدة في الملف المتعلق بالمهاجر، أو أن المهاجر كذلك غير مكتمل الشروط والمؤهلات. هنا بالطبع ممكن أنه ترفض الفيزا للشخص المعني بالأمر. كذلك هناك نقطة مهمة: ممكن أننا نجد الابن الذي هو خارج أمريكا لديه مثلا سوابق عدلية أو حامل لمرض ممنوع من الدخول إلى أمريكا. في هذه الحالة ممكن أنه الفيزا ترفض، ولكن لكي تطمئنوا أغلبية المقدمين على لم شمل الأبناء إلى أمريكا بالطبع يتحصلون على هذه الفيزا بنجاح، إلا في حالات استثنائية هي محسوبة ويتم الرفض، والرفض بالطبع له أسبابه وذكرناها لكم قبل قليل، متمنيا للجميع التوفيق. للخلاصة: سواء لديك الجرين كارد أو لديك الجنسية الأمريكية، ممكن أن تقدم لأبنائك على لم شملهم إلى أمريكا. المهم تعرفوا ما لكم وما عليكم، المتطلبات والشروط والمؤهلات. في حالة أنك مكتمل الشروط والمؤهلات ممكن أن تقدم لأبنائك، وإن شاء الله بالنسبة الفيزا يتحصل عليها 100%. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.